كليتنا مستنيين طبق الحلو، وأنا اليوم حعملكم طبق الحلو له تاريخ وشهرة كبيرة. حنعمل البسبوسة، نشوف مع بعض خطوة بخطوة. البسبوسة باللوز: ربع كوب لوز شرائح، نصف كوب سكر، 3 كوب سميد خشن، 3/4 ملعقة صغيرة بيكنج باودر، ربع ملعقة صغيرة بيكربونات الصودا، ربع ملعقة صغيرة ملح، ربع كوب جوز هند ناعم، 3/4 كوب روب، 1/4 كوب زبدة مذابة، ملعقة صغيرة ماء الزهر. القطر: 1.5 كوب سكر، كوب ماء، ملعقة صغيرة عصير ليمون، ملعقة صغيرة ماء الزهر، لوز أنصاف للتقديم. هحتاج في البداية إني أعمل الشيرة أو القطر أو الشربات زي ما بتحبوا تسموه، من الأساسيات المهمة جدا للبسبوسة، لأنه إحنا لما حنطبخها هلأ ما حيكون فيها إلا نسبة بسيطة من السكر، ونسبة يعني ما بتكفي للحلا يعني. وعشان هيك أنا خليني أبتدي الشيرة في الأول. الشيرة طبعا في ناس بيحبوها ثقيلة، في ناس خفيفة، وهي مش بس على ذوقنا، هي بتبقى في بعض الوصفات مطلوب إنها تبقى ثقيلة شوي. الشيرة اللي عندي هون أنا اليوم حتبقى بدي إياها سخنة وتبقى ثقيلة شوي، على أساس مباشرة حصبها على البسبوسة أول ما تطلع من الفرن. هحط 1.5 كوب من السكر ومعاهم كوب من المي، وبحتاج عصير ليمون. بحرك شوي السكر وبعد هيك بحطه على النار. ننتبه بس للجدر أو الكسرولة اللي أنا بشتغل فيه لابد يكون ستيل. هلأ أنا بحرك السكر لثواني فقط بسيطة، وبعد هيك بسيبه. ممكن أراقبه وأنا بشتغل شوي شوي وأحرك. نشوف مع بعض بقية المكونات اللي هحتاجها. أنا هون هحتاج زبدة. الزبدة هاي طبعا حتحسوا إنها كمية كبيرة، أنا عارفة. إذا كان حبيتوا أنا يعني شوية هيك زبطت الأمور، ولا كنت بدي أقول لكم سمنة يعني، بس خففت الموضوع عليكم. إحنا البسبوسة المضبوطة بيني وبينكم يعني بتنعمل بالسمنة، فإذا حبيتوا تستعملوا سمنة ممكن، ولكن إحنا اليوم حنجربها بالزبدة. مش حتعطيني 100% نفس الطعم عشان أكون صادقة معاكم، أو عشان تكونوا برضو في الوسط اخلطوا ما بين السمنة وما بين الزبدة. بحتاج الزبدة تكون سايحة، هسيحها شوي وابتدي الخطوة الثانية للبسبوسة. البسبوسة على فكرة من الأكلات البسيطة ما بتاخد وقت. الخطوة الثانية أني أنا بدي اللوز حستعمله بشكلين للبسبوسة اليوم. حطحن شوية منه في داخل البسبوسة حتعطيني طعم كتير كتير لذيذ. إذا عندك لوز شرائح بيبقى سهل إنه ينطحن، أو عنا لوز عادي بنقشره ونستعمله. هلأ بنشوف مع بعض الطريقة. هحتاج محضرة الطعام أو عشان أطحن اللوز، وبنفس الوقت كل مكونات البسبوسة حطحنها في المحضرة أو أجهزها هون. كتير كتير شغلها حيبقى بسيط. هحط شوية لوز، وعندي هون مقدار السكر، وعشان اللوز ما يعجن معي هنحط السكر مع اللوز فبصير سهل اني اطحنه بكفاءة. هشغل اراقب شوي شوي اتاكد انه انطحن تماما تماما. هيك معقول عندي المقدار. بنلاحظ انه صار كأنه زي السكر، صار بودرة خالص، فحخليه بالخلاط بنفس الوعاء المحضر الطعام، حخليه على جنب. واحتاج الخطوة التالية اني اضيف السميد مباشرة على اللوز والسكر. حضيف جوز هند، وزي ما قلنا في ناس بحبوا يكتروا، في ناس بحبوا يقللوا، في ناس بيعملوه من غير جوز هند ابدا. حنحتاج هلا المواد الرافعه زي ما بنقول اللي حنضيفها لها البسبوسه.
عندي 3/4 ملعقة صغيرة من البيكنج باودر مباشرة على السميد. نتأكد انه المعلقة عندنا ممسوحة. وححتاج ربع ملعقة صغيرة من بيكربونات الصودا، وبيكربونات الصودا ننتبه انه ما نكتر منها، خصوصا عشان انا حاطة هون بيكنج باودر، فربع معلقة كتير كتير كفاية عندي. وححتاج ربع معلقة من الملح. يبقى هالمكونات الأساسية هلأ حطيناها. خليني بس أعطي خلطة هيك خفيفة عشان تختلط كل المكونات مع بعض. وبدي أروح الشيرة ما نغطيها يا جماعة، ننتبه لهالموضوع، ما في داعي نغطي الشيرة وهي بتنطبخ. نرجع تاني للبسبوسة. حضيف هلأ آخر مقدار أو آخر صنف محتاجة اللي هو الزبادي أو الروب، وبانتظار بس الزبدة تدوب. هلا عندي نقدر نعتبرها دابت، ممكن أصبها مباشرة على نفس الخلطة هذه كل المكونات زي ما شفتوا مع بعضها. حصب الزبدة وبعد هيك أشغل لغاية ما تتكون هيك العجينة مع بعضها. هلا عجينة أو خلطة البسبوسة عندي جاهزة. بدي أمسح الصينية بطبقة خفيفة من الزبدة. في ناس ما بعرف، من زمان كنا كتير بحبوا يمسحوها بالطحينة، بس يمكن مع هذه الزبدة لأنه فيها، بس مع هذه البسبوسة لأنه فيها نسبة دهن كتير ما بتحتاجي لطحينة، طبقة خفيفة فقط من الزبدة كفاية. يعني إذا بتحبوا تجربوا الطحينة جربوا، بس أنا بحس إنه الزبدة أو طبقة من خفيفة من السمنة بيمشي الحال، يعني ما بتلزق ولا بتغلبك يعني. يبقى عندي هيك جاهزة. وأحتاج هلأ أضيف العجينة. نشيل خالص الشفرة. خدتوا بالكم ما بتاخد أبدا منك أي مجهود في الشغل، مجرد خلطنا كل المكونات مع بعض بوزعها في الصينية. عجينتها بتبقى تقيلة بهالطريقة، وابتدي افردها لغاية ما تصير عندي طبقة رقيقة خالص. هلأ في عنا كتير اقتراح حلو وكتير مفيد للبسبوسة. أنا نفسي إنه يكون عندكم الوقت وتعملوه، في حال حبيتوا تجربوا هالوصفة. ما ندخلها هلأ الفرن، نستنى عليها ترتاح. خلينا نسيبها لمدة نص ساعة، بس خليني أسويها هيك مزبوطة. كل ما سبتيها ترتاح كل ما هيك تخمرت البسبوسة وصارت طرية وناعمة. إذا ما عندك وقت بيمشي الحال، ما بقولك لا، ولكن اعملي هيك تجربة، مرة سيبيها ومرة لا، وشوفي الفرق بينهم. كتير كتير بتفرق معاكي لما بترتاح. بيصير السميد نفسه دايب، وبتصير تفت هيك وبتتشرب أكتر بالشيرة. لما نصب عليها الشيرة بتلاقوها كتير صارت طعمها طيب ولذيذ. ما في عندي أي مشكلة، وما في خوف عليها إذا سبتيها في المطبخ عادي لمدة نص ساعة ترتاح. أو إذا حبيتي كمان في ناس ممكن يحطوها بالثلاجة لمدة ليلة كاملة وتاني يوم يخبزوها. إذا صار في عندك مجال تعملي هالموضوع اعمليه. نبتدي هلأ نشوف خطوتنا التالية. أنا ححتاج لوز مقطع إلى أنصاف، أو حبيتي صحيح زي ما بدك، وأقطع البسبوسة بهالطريقة. طبعا أدير بالي على الصينية لأنه أنا ما أضغط كتير، بس مجرد لأنه هي يعني ما بتحتاج منك أي مجهود. يبقى قطعناها بهالطريقة. نكمل هالمرحلة، وبعد هيك حنحط عليها اللوز على شكل هيك حبة في الوسط. أنا بدي إياكم تجربوا وصفتي وتقولوا لي بعد هيك إذا صار في مجال يصير بيننا اتصال، تقولوا لي إيش رأيكم فيها. هلأ بدخلها الفرن على درجة حرارة 180
بتاخد من 30 ل 35 دقيقة. بسبوسة على فكرة بتاخد وقت بالفرن، يعني عشان تاخد اللون الذهبي بتحتاج وقت كفاية. بس تعمل فرن وهي سخنة أوزع على وشها الشيرة واسيبها لغاية ما تبرد تماما. خلينا نقول ساعة ساعتين قد ما فيك تسيبيها عشان تتشرب بالشيرة ويبقى طعمها كتير لذيذ. وبعد هيك بتضيفيها أو بتقدميها لأفراد أسرتك، ونشوف بعد هيك شكلها لما بنقطعها وطريقة التقديم. جهزنا الشيرة بغلي السكر مع المي وعصير الليمون، وسيحنا الزبدة، طحنا اللوز، وبعد هيك أضفنا بقية المكونات من السميد وبيكنج باودر وبيكربونات واللبن والزبدة. حطينا العجينة بالصينية وقطعناها على شكل مربعات، وحطينا عليها قطع اللوز ودخلناها الفرن إلى أن تحمر سطحها. البسبوسة بعد ما تبرد تماما زي ما اتفقنا ما نقطعها وهي سخنة، بقطعها وأحطها في طبق التقديم، وممكن أخليها يومين 3 في الصالون أو في السفرة، ما بصير لها إشي أبدا. بس يعني ما أخليها في مكان حار علشان ما ممكن يعني تخرب معي. بس هي تعتبر من الحلويات اللي بتعيش لفترة، إذا أهل البيت سابوها تعيش يعني هم على طول حياكلوها. أنا متأكدة إنها حتعجبهم